هادوما سي فاسيل. Deuxième step, c'est quoi? Deuxième étape. Formation, licence, diplôme, attestation, certificat. Expérience pro, on va nous la suite. Alors, pour tout ce qui est formation, tout ce qui est licence, tout ce qui est diplôme, tout ce qui est attestation, certificat. Donc, تاني نلموهم. أنا واش قريت؟ واش درت formation؟ واش قريت en ligne؟ Qu'est-ce que j'ai eu comme certificat؟ من موك Udemy Coursera. علاش زدتهم؟ باسكو بزاف العباد ما على بالهمش بلي يقدروا يزيدوهم. من جوجل لا. من جوجل فيه دي راكم même في لينكدين. Même في LinkedIn, il y a des formations. قلتها لكم لا فاباسي وريتها لكم. Donc LinkedIn fait des formations, Google fait des formations, Coursera fait des formations. انا واحد الوقت في الكونفينمون كنت ندير تاع مبادره تاع ويتي هذه كانت كتو لي جور فورماسيون. دونك انا هادو كاع لي فورماسيون بعد عندي اتيستاسيون ça c'est intéressant. Les clubs scientifiques بزاف يديروا دي فورماسيون يدي avec attestation. دونك انا خطره درت فورماسيون تاع ايزو مع ان كلوب سيانتيفيك تاع بيولوجي اللي هو بايو ساينس او جاي اون اتيستاسيون تاع ايزو. غدوه من غدوه انايا عندي اتيستاسيون تاع ايزو. فهمتوني؟ الوغ كو سيتي غراتوي ايفاكت بون اذا حبيتي ديري فورماسيون بلو مش بريسيس متعمقه بروفوند هكايا راح ديريها عند ايفاكت زعما سي اون سورت دو بوبليسيتي مي اون فورماسيون غراتوس. بريف دوك انا هنايا قريت عندي دي ديبلوم اوكي عندي الباك ليسانس زعما ماستر ابري دكتوراه داكور ولا عندي باك انجينيورا عندي باك ماجستير ومن بعد دكتور سا سي دي ديبلوم وين ولا وين درت لا فورماسيون ولا فوالا نون دو لونتربريز دو ليكول لا دوري من وقتاش لوقتاش ولا لاني نزيدو اني وي زعما درتها en 2015 درتها en 2016 درتها من 15 نوفمبر الى 20 ديسمبر زعما باغ اكزومبل ومن بعد نكتب je liste les compétences acquises. On parle d'un CV détaillé. كاين عباد عندهم tellement l'expérience ما يسحقوش لي ديتاي. يكتب لك البوست لانتيتودي تاع البوست تاعو لانتيتودي تاع لا فورماسيون يحط سي دوك يتركريتا ومن بعد شويه علاش سي l'expérience. Vous voyez, donc pour un débutant, mieux vaut lister. Si j'ai une expérience, j'ai une formation que HSE. Où je dois faire la formation هذيك. Par exemple, là. Peut-être comme par exemple, درت ما باليش انا درت سيرتيفيكات درت في الموك قريت لونغاج سي فوالا واش درنا في اللونغاج سي درت يوديمي درت الاي كوميرس فوالا واش درنا في الاي كوميرس جوجل درت جيستيون دي ريزو سوسيو ولا استراتيجي ريزو سوسيو ولا ايتترا دونك جو ليست ما فيها والو سورتو كون جو سوي ديبوتون جامي خدمت سون اكسبيريونس جو ليست سانس اكزاجيراسيون ما نديرش على فيس بايخين دونك شنو نعرف ندير كوبي كولي لا تلكم اكزامبل تاع نصاب توجور جو دون دي اكزامبل صاب تري بيان الوغ كومبيتونس اكيس انا واش تعلمت من هاد لا فورماسيون انا واش تعلمت من هاد لا ليسونس انا واش تعلمت من هاد ديبلوم اتيستاسيون سيرتيفيكا اوكي دونك هنا جا في ان كومونتير هنا باش نشوف عليها اكسبيريونس بروفيسيونيل درت ستاج ولا وين خدمت عندي خدمه زوج خدمات وين خدمت فيهم واسمها هذيك لونتربريز وين جايه اوكي زعما خدمت في لونالي كومبلكس ليتي دو لونالي وين جاي ندير خدمه لي فيري باغ اكزومبل خدمت في نفطال دار البيضاء بون راني كتبتها نفطال تاع الايروبور وين جايه في دار البيضاء داكا هي ماشي هكا نفطر رسمنا بغا 300 لابس هكا جايه وين جايه في دار البيضاء دوغي دو تيل ا تيل بوست اوكوبي كنت نخدم اناليز كنت نخدم اراج كنت نخدم كونطابل و فوالا البوست اوكوبي واسمو هذاك واش نقول لك ما باليش انا كونطابل عرفت هكا بعد كومبيتونس اكيز واش تعلمت منها زعما نشبه هادو تو سو كو جو بو اجوتي تحت الاكسبيريونس بروفيسيونيل تاعي وي رايحه اذا عندي 2 3 كاع نكتبهم هكا ونكتب قدامهم وين وقتاش وعلاش واش تعلمت منها très bien alors avant d'oublier choisis زوج formation et expérience professionnelle dans l'ordre chronologique inversé بمعنى انا البلاك تاعي 2016 3 سنين صافي شحال 2019 جاي ما ليسونس ما شاء الله جاي ما ليسونس تما شنو شكون الاولى ليسونس بعد الباك هذه تعرفوها على بالي j'ai fait une formation en délégué médical ونقولوا درتها في 2014
في 2018 درت ديليغي ماشي ديليغي فوندور فارماسي. شكون الاولى فوندور فارماسي تحتها ديليغي ميديكال. بعد موراها درت اسيستون ميديكال. انا درت لكم عفسه شغل لي على الميديكامون على ميديسين زعما باش تحطوهم في سي في وحدهم اوكي باسكو زعما باغ اكزومبل هنا جيستيون دي هذيك فورماسيون عندي سيرتيفيكا في لونغاج سي وعندي سيرتيفيكا واحده اخرى في لي ريزو سوسيو في جيستيون دي ريزو سوسيو وحده في 2016 وحده في 2020 الاولانيه 2020 اللي تحتها تاع 2016 بصح اتونسيون سي ريليي لا ميم شوز ما نقدرش نقرا ميديسين وندير درت فورماسيون فواش درت فورماسيون في ما عرفتش ندير الاكزامبل باش حابه ندير فورماسيون في الاي ولا في استراتيجي ولا par exemple comptabilité علاش باسكو يا دي offres d'emploi vraiment liées دوكا بزاف عباد راهم يديروا زعما par exemple c'est un médecin il veut postuler عند عباد عندهم شركه صغيره ولا ستارت اب لابليكاسيون دايرين ابليكاسيون تاع عفسه تو سكي سونتي صحتي ولا ما يصحه وصحه داركم ولا صحاهم ولا كاين عفايس بزاف هكا دونك نو سولمون سي ان ميدسان عنده دو لا كومبيتونس عنده فريمون لا سبيسياليتي راهو في سبيسياليتي بلوس سيد شاطر في اللونغاج في لي لونغاج بروغراماسيون دونك سا سي ليي ان بو نقولوا زعما سي في تاع اوتيس زعما سي في تاع اوتيس مش حنكتب لك بلي انا ان ميدسان صح ومن بعد واش او ميدسان حد تفهمي لهم الكل تماك ولا حد لهم ان انترفونسيون نو باش تفهمتوني ليدي اوكي ميديسين قريت ميديسين اوكي ديرها فورماسيون وي هذه فورماسيون ديرها مي سو ني با بريوريتير على بها هنايا باغ اكزومبل يقول لك شكون ندير الاولى فورماسيون ولا اكسبيريونس بروفيسيونيل على حسب لوفر تاعك جينيرالمون اكسبيريونس بروفيسيونيل تكون الاخرى لا فورماسيون تاعك زعما واش قريت دائما ديرها قال فوالا انا قريت عندي تال نيفو بور سافوار بلي كان عندي ليسونس عندي ماستر عندي دكتوراه عندي انجينيور عندي باكيتو دير لا فورماسيون تاعي بصح باش تقول لي درت بون فورماسيون بارابور ديبلوم ماشي فورماسيون اون بلوس كاين تربص وكاين دراسه دراستي نديرها في السي في تاعي جي اون ليسونس اون تال سبيسياليتي درت تربص في ماشي télécommunication la communication parler en public là je peux postuler avec ces deux formations هاد التربصات هاد الصغار هادوما بأوتيس بصح ما نروحش ندير اناليزي كونترول دي برودوي زعما شيميك نسحقها اسكو نسحقها انايا نو تسمعنيش نديرها بغيت زعما انا اوتيست ما انا نسحق نخدم بيسي نعرف نخدم بالدوك نعرف نخدم بجوجل هدايا دوك نعرف نخدم بالوورد بالشيت بالاكسل اتسيتيرا بصح ما راح ندير لهم لوجيسيال تاع كام درو واش حنزيد لهم ماتيريال ستوديو يقول لي انا حترسم لي موليكول نهار يجوني عباد فهمتوني دونك يا دي لوجيسيال بون نهضر على اللوجيسيال بصح حطيت لكم هكا جوست اكزومبل باش تعرفوا بلي لو سي في ايلي ريلاتيف بمعنى عندي اوفر دومبلوا سي في يكون حسب لونفر دومبلوا دوك تشوفوها خير في لات دو موتيفاسيون نيكست تايم كي نديرها سي كو لي كريتير اللي لازم نحطهم في لات دو موتيفاسيون لازم يكونوا في لونفر دومبلوا هاد العباد بزاف ما يفهموش يقول لك علاش ما قبلونيش بون ما قبلوكش الاولى باسكو تو ريسبكت با لونفر دومبلوا دونك لونفر دومبلوا تقول الف وانت تقولها نون واو ياء هاء زد انت تقولوها زد هي تقول لك وانت تقولها زد لا هي تقول لك نقولها نعم بي راني هنا سما وين جيني نجيك دوزيام شوز اللي علاش ما يتقبلوش سي دي كانديدا ميو ماشي ميو كو توا ماشي ميو كو لا بيرسون لا سي كالا بلوس ديكسبيريونس انا ان بلوس بارابور ا توا troisième point c'est l'expérience واحد ما يكذبش mais c'est le troisième point parce que j'ai parlé avec des ressources humaines des responsables de ressources humaines et de recrutement et de formation قالوا لي كاع بلي quand on voit بلي c'est bien c'est propre il y a pas de souci وكاين عباد صح كاين عندهم زيرو اكسبيريونس وشنو ils se sont démarqués كي كانوا في ستاج باش قلت لكم كي تكونوا ستاج تقدروا تضربوا الخدمه نيكست لونغ خاو هادو لا باز تاع واش لازم يكونوا لا لونغ زعما واحد لا لونغ قريتها زعما انا تركيه زعما كنا دم نسسم ساندي تمام صح اسكو جو بو كومونيكي معاك نو واش قريت ابوفري فيها كلكو نوسيون تمام ومن بعد اون دوزيام لونغ اللي هي زعما انجليش
على الحق. très bien. عاودوا نوليو قلنا بليك زعما English I can speak it, I can read it and I can understand it. Okay, so I can work with it. Anyway, donc هنا نقدر je peux parler, je peux écrire et je peux lire aussi ainsi que comprendre. Donc je peux travailler avec. Ok, هذا English and French for me. Donc chaque personne est une personne, chaque personne تعرف les compétences تاعها. هذا ما يمنعهاش انه تزيد تعلم bien sûr. Donc أنا now I cannot speak Turkish يعني frankly, but I can learn it. تسمى نورمال تما غدوه من غدوه تقدر تكوني لو ايكري بارلي مي انا على بالي بلي نوسيون على كلير كو نوسيون نقول لك غونايدا نيسوسن هنايا نقول لك زعما فرونسي اونغلي لو كورون تاعي سي بيان دارجه نعطيكم اكزامبل الوغ لي لونغ لازم يكونوا علاش لي لونغ الخوا هضرنا ابري كيفاش لي زوف دومبلوا كوم فو سافي نزيد لكم حاجه في اللينكدين كاين لي زوف دومبلوا لينكدين قلت لكم سي un réseau professionnel ou faire les offres d'emploi qui déroule les offres d'emploi vous pouvez ajouter ça un pays اللي كنتو حابين تخدموا فيه انجلترا فرنسا امريكان je sais pas هنايا السودان l'Afrique du Nord l'Afrique du Nord l'Afrique du Sud l'Afrique du Sud par exemple عندكم des pays اللي كنتو حابين تروحوا تخدموا فيهم et ben vous pouvez postuler في هذاك le pays tout simplement عندكم انجليش واش نقول لكم magnifique courant vous pouvez postuler il y a واحد الشركه زعما si elle est intéressée vraiment par votre profil elle peut vous contacter كدير لكم تولي خدام عندها tout simplement ودير لك زعما عندها وين تريزيتي وين تسهل لك لي بابي فوالا بلوس كو سا جو سي با واش نقدر نقول لكم فوالا بون هذه باش نقول لكم بلي vous pouvez postuler خارج البلاد ولكن un autre truc donc زعما vous visez une entreprise خارج البلاد ولا vous زعما في الخدمه تاعكم يبعثوا لكم ميسيون هذه نزيدها ولا هذاك الشركه زعما في بلادكم زعما في الجزائر ملتي ناسيونال وتخدمي مع لي زالمون زعما تحقي المون زعما تكومونيكي ما كاين ما يسحقوش بزاف زعما بصح زعما تساعدك بزاف تعاونك ولا انجليش ولا شينويه ولا ما انا باليش المهم انفورماتيك عاودنا وليناها انفورماتيك toujours ça dépend de l'offre d'emploi تاعك OK donc tu postules selon l'offre d'emploi تاعك اذا يسحقوا هذا اللوجيسيال على بالك قلت لك زعما انت على بالك الكونطابل يسحق شيت اكسل منا باش كاش لوجيسيال يخدموا بهم ايتو باش يحسبوا كالكولاتريس سيانتيفيك اكسبرت ما انا باليش انا كيفاش يحسبوا بريف تقولي نوسيون يوتيليزاسيون نعرف نيتيليزيها بون ميتريز اكسبرت زعما باغ اكزومبل نقول لك الوورد بون ميتريز لو بي بي تي بون ميتريز مازال ما حققتش اكسبرت اكسل ندير utilisation اكسل باسكو فيه واحد لي فونكسيون مانيفيك اني entre utilisation et bonne maîtrise زعما باغ اكزومبل جو دون دي زيكزامبل بريف انا قريب نلحقوا قريب نكملوا السي في تاعنا هذا كاع نستفوا نكتبوا هكا شغل باتي ديسيبليني انفورماتيك فوالا واش نعرف ولا واش نعرف très bien الوظيفه تاعي واش ندير سبور ندير تنس ندير باسكيت ندير هاند جو سي با انا واش ندير اكتيفيتي سبورتيف زعما لو طون ليبر تاعي بالك نتفرج مسلسلات بالك نشوف دي سيري بالك نشوف وثائق علميه وثائق زعما دي دوكيومونتير زعما لا باسيون تاعي بالك نحب نطيب بالك نحب نزوق بالك نحب نرسم انسترومون دو ميوزيك بالك جيتار فيونو العود القانون توت رياليزاسيون اكسترا بروفيسيونيل تسمى كل ما هو خارج الخدمه ولا العمل سي ان لوازير ولا centre d'intérêt regarde le centre d'intérêt activité associative tout ce qui est club scientifique si vous êtes étudiant et tout ce qui est association si vous êtes المهم c'est des organisations à but non lucratif هي منظمات ما تدخلش منها دراهم فوالا بون هادو ما تحقروهمش كاع هادو ما تحقروهم كاع باغ اكزومبل انا في الوزير تاعي واش ندير كلوب سيانتيفيك باينه اسوسياتيف شوي اكتيف في لاسوسياسيون في لي بون شي اسوسياسيون في كلوب سيانتيفيك واش نداني طون ليبر تاعي كابل ندير لا ليكتور باغ اكزومبل في طون ليبر تاعي جو في سكي كيما دوكا راني ندير j'enregistre une vidéo pour YouTube je le fais comme ça toute réalisation extra professionnelle ما رانيش خدامه vous voyez un autre truc واش نقدر ندير podcasteuse je suis podcasteuse aussi ce qui fait que في طون ليبر تاعي je peux écrire un script quand je fais un podcast vous voyez je fais de l'animation, j'organise des événements à l'association. Bref,
tout ça c'est داخل. J'organise des événements, des sorties pédagogiques, des sorties ندير مع les membres les adhérents في الكلوب اللي راني فيه, des sorties هكايا فهمتوني. ما تحقروش هادشي كابابل ريكروتور بالك ما يقبلكمش فهادشي بالوازير تاعكم, يقول لكم لا غير هذا سي اون بيرسون انتريسونت, يدير دو بودكاست, يدير دو فيولون, يدير هكا ما باليش بالك il se retrouve le recruteur il se retrouve فيكم نتوما. علاش الوازير هذا en fait j'avais écrit كي نوتيت مقبل هاد العفسه عجبتني سي كو ما كتبتهاش باقي. Voilà, ça apporte une touche originale et vivante parce que les CV كاع شايفينهم بصح لي سون دانتيري ماشي كاع الناس عندهم كيف اذا انت اوتاس وهذه اوتاس في زوج سيفي تاعكم قريب يتشابه بصح اون بيرسون عندها ان تروك اون بليس في الوازير تاعها دونك كباب تجذب خير. بريف سي كيك شوز دو فيفون هنايا. انت واش تحب دير بنادم كي يتبع في يحب يدير يزيد دو لينيرجي à ce bout de papier ou à ce bout de trucs numériques. Soft skills c'est les compétences ما ديما نقول فيهم leadership, perfectionniste. Bon هاد لي مو شفناهم بزاف donc essayez de changer. Gars oui, gars vous êtes des leadership, gars vous êtes des perfectionnistes, gars vous êtes ponctuels, gars vous êtes parfait, vous êtes organisateur, bien organisé. Oui. هادي non. هادي essayez de voir quelque chose d'original. صح que ça vous représente. Bon, les soft skills كان يقول لك بالأحسن ديروا des points. Bon, je sais pas. Mais oui, تقدروا ديروا des points. Enfin, par exemple, leadership شحال عندي 3 sur 5. Par exemple, la délégation شحال عندي 3 sur 5. L'assertivité شحال عندي 3 sur 5. Par exemple, l'organisation شحال عندي 5 sur 5. فهمتوني؟ Voilà. كملنا un CV basique. Ça c'est un CV basique. Bon. قالوا لي ديجا في لي فيديو جاي انا طروطو قالوا لي بلي الفيديو تاعك بزاف طوال مي لا غالب جو دون كاع واش عندي هكا جو سوي سيور بليك ما نسيت والو دي فوا جو دون كاع واش عندي ونهضر بزاف وهكاك نحس روحي دي فوا دونك شاك فوا جو مو راتراب. بريف جو في دو مون ميو الخاوه اوكي دونك جو في اسيي بالك دو نقسمها ابري جو فيري اون تو لي كاني كملت. الوغ autre cadre شتو هادو كاع لي كادر اللي درناهم soft skills loisirs informatique longue expérience professionnelle formation هادو كاع سي دي كادر اوكي. كاين دي كادر واحد اخرين هنا سي في بازيك زعما هذا لو كنديروا كلش حتى لهنا راه السي في تاعكم كومبلي وكل واحد كيفاه يبغي يديرو. autre cadre زعما بنادم ديزاينر يزيد البورتفوليو ديالو, بنادم عنده استراتيجي ريزو سوسيو يزيد لي ريزو سوسيو تاعو, بنادم سي ان فورماتور يكتب فاش هو فورماتور. هنا ماشي اكسبيرينس بروفيسيونيل ماشي ديبلوم, هذا هو فورماتور سما يزيد اكزاكتومون ان كادر قال جو سوي فورماتور. quelles sont les thématiques اللي انا فورميت الناس فيهم داكا و quel est le mode d'apprentissage انا كيفاه نقري العباد qu'est-ce que j'utilise. هذا quand je veux donner des détails d'accord يا اخي قلنا je liste pour bien présenter et exposer où je vends mon produit, je me vends هنايا je me vends ماشي نبيع روحي, je vends mes compétences نمدهم نحطهم في الأولوية, اتباهى بهم ماشي اتباهى نحطهم شو نبينهم فوالا باسكو je mérite. ومن بعد انا كان عندي une expérience في l'entrepreneuriat social en général زعما كان عندي كنت ايكوميرس كنت نبيع نشري في انترنت في انستغرام في تيك توك في سناب شات جو سي با انا سا ترافاي هاد لي ريزو سوسيو. كانت عندي اون بيتيت ستارت اب تاع جو سي با, كانت عندي بوتيك هذيك البوتيك كنت نبيع فيها زعما دي برودوي كوزميتيك زعما قلت لكم اون تو لي كا جي انتربري درت دو لونتربرونيا بزنس اي تو. alors les références jamais تلاقيت مع بنادم عنده ريفيرونس mais les références au dernier point تاعنا اللي هو les références. je vérifie pas. alors les références عبالكم زعما انا باغ اكزومبل درت ستاج, انا كايتيديونت درت ستاج نقدر ندير ريسبونسابل تاع لابوراتوار نقول اسكو درت ستاج عندك اسكو نديرك ريفيرونس. انا خدمت في شركه نقدر مي كوليغ ماشي صحابي سي مي كوليغ
اللي يخدموا معايا قال فوالا خدمنا كيف اسكو جو بو تو ميتر كوم ريفيرونس اسكو جو بو فو ميتر كوم ريفيرونس هل استطيع نحطكم نتوما كما نرجع غدوه من غدوه انا ريكروتور نشوف سي في تاع بنادم عنده دي ريفيرونس نحكم الريفيرونس ونعيط ريفيرونس كيما ليتر دو ريكومونداسيون تاع واحد كي راح للخارج كي راح يكمل يقرا يغي سي دي زونسينيون قراوكم باغ اكزومبل قراوكم ولا قراوهم يدير لهم مانات دو ريكومونداسيون ابري هذيك زعما هذيك ماشي شركه هذيك ليكول هذيك لونيفرسيتي اللي جاي في فرنسا في الخارج في كندا يعني تعيط لونسينيون تبعث له ميل قال اسكو صح vous avez fait la recommandation est-ce que vous confirmez ce que vous avez écrit ou ce que vous avez يعني dit à propos de cette personne ويديروها اوكي دونك هذا سي ان انغاجمون العباد هادو بدا يونغاجيو معاك كوم ريفيرونس هما يكونوا ريفيرونس تاعك في السي في تاعكم تما سي دي بيرسون سوا انت بنادم ساري بزاف سوا سي دي بيرسون الله يبارك هما تاني ساري بزاف باسكو سي ان انغاجمون حتى دوك مازال ما تلاقيتش مع بنادم عنده ريفيرونس بريف سي دي ريفيرونس المهم نزيدها هادية بالك سي اون بيرسون اللي انتريسي جينيرالمون يكون لو نون لو برينون لي كوردوني تاع هاد البنادم اوكي دونك هاد البنادم صافا باغ اكزومبل الماناجر تاعك الارش تاعك الديريكتور تاعك زعما باغ اكزومبل شركه طاحت فايت ولا بنادم حاب يبدل الخدمه من حقه يقول الديريكتور تاعو يقول فوالا il est temps pour moi de quitter ce poste ولا j'ai postulé ولا j'aimerais bien postuler pour autre candidat يقول له oui y a pas de souci وهذا يقول لك oui y a pas de souci يقول لك اسكو tu peux être mon شغل في parmi les gens اللي نحطهم في الريفيرونس يقول لك oui تما غدوه من غدوه انا جو فيان جو تو ريكروت نعيط هاد الديريكتور نقول له فوالا شفت فلاني شفت السي في تاعو الي انتريسون اسكو صح تضمن فيه يقول لك صح نضمن فيه il était sérieux organisé voilà ça renseigne sur votre façon de travailler sur votre comportement aussi d'accord donc ce sont soit des anciens collègues soit c'est des anciens camarades pour vous ajouter هذه وخلاص وكملت ونقول لكم سي يو next time ان شاء الله نديرو كوما اورغانيزي كاع هاد لي روبريك ولا هاد لي كادر في السي في تاعكم والنكست تايم اللي موراها ان شاء الله نديرو لاد دو موتيفاسيون بريف واش راح نقول فوالا في لي بورس ديتود الوغ لي بورس ديتود عندكم سي في عندكم ليد دو ريكومونداسيون ليتر دو موتيفاسيون في لي ليد دو ريكومونداسيون عندكم واحد خدم مع سوا c'est d'un enseignant, soit c'est une personne خدمت معاكم في une organisation à but non lucratif, soit association, soit club scientifique. D'accord. كيما تقدروا ديروه référence تماك في السي في تاعكم. D'accord. Donc c'est des personnes engagées اللي شافوكم بليك نتوما تصلحوا نتوما عباد الله يبارك عليكم so ils s'engagent avec vous. Donc sur ce انا ما بقى لي غير نقول لكم ما عليكم غير ديروا un CV avec ces bases là. Ça c'est l'essentiel. وشكون يجيهم سهله انا بيرسونيلمون هاد العفايس ما نديرهمش كاع tout simplement parce que j'ai un LinkedIn تاعي expert absolu نسقم دونك quand j'ai besoin de quelque chose ou là quand je veux postuler pour quelque chose واش راح ندير LinkedIn تاعي فيه زعما باغ اكزومبل نسحق ماشي اسيستانت ميديكال لا اسيستانت ولا ريسبسيونيست لا واش نقولوا هذيك زعما تاع لاكي ماشي تاع لاكي حبيت ندير زعما ندخل في اورغانيزاسيون تاع ايفينمون من الاخر نروح نحكم كاع لي اكسبيريونس تاعي منين من لينكدين باسكو لينكدين فيه كاع هادو تفاو على بزوان تاع لينكدين يخدمناهم كاع واش نزيد ندير انتيتولي انفورماسيون بيرسونيل نعرفهم بارمي دو كوندوير على بالي اذا عندي ولا ما عنديش فورماسيون ديبلوم باين دونك جينيرالمون سي ان سول سي في كي سو ريبيت وشنو واش يتستف فيه ولا واش يتسقم فيه لي اكسبيريونس تاعي هاد زوج اللي يتعاودوا بون لونغ تقعد هي انفورماتيك بيان سور كيما قلت لكم لوازير بون لوازير هذه وقيلا ما عنديش كاع سي عندي وقيلا انا ما عندي في السي في تاعي الاولاني بصح دوزيام ما عنديش بون ما عنديش سي في واحد زوج ثلاثه عندي بلوس دو 4 باسكو واحد بوستوليت pour les bout de camp واحد بوستوليت pour un autre travail l'autre un autre travail l'autre un autre travail donc chaque CV est un CV différent العفسه المليحه سي كو كيما يقبلوني في ان travail خطره اخرى نلقى ديجا سي في تاعي هذاك واجد قلت لكم هذيك الخطره كيفاش لقيت خدمه شفت اي ستوري تاع واحد لا تعرفوها هذه تاع مانيش حابه نقولها برك تعرفوها هي تاع لي برودوي ماشي كوزميتيك برودوي بيو اي تو جي بوستولي درو في ستوري تاعهم جي بوستولي جي في ان سي بي شباب اي تو من الحاله ما تكذبتش tout
tout simplement ما تكتبش. مي عندي ان تروك تاع بون من الاخر هما ايزون l'offre d'emploi c'était تاع gestion تاع les réseaux sociaux تاعهم. واش واحد درت حكمت لينكدين تاعي لي ريزو سوسيو وشنو كنت في الكوميونيتي مانجر تاع الكلوب سيانتيفيك كنت شاده الانستغرام كنت شاده شان يوتيوب كنت شاده تاني الانكور قلت لهم جو سوي بودكاستوس تما هذه ومن بعد واش كنت تاني كنت ريسبونسابل في عفسه هكا دونك جو سافي جيري واحد العفايس دونك هادوما كاع سيتي زيكسبيريونس درت كوبي كولي من واش من لينكدين سا ما بري نقول لكم نص ساعه اون اوتر فوا لا ميم شوز نص ساعه سا ما برون نص ساعه d'établir un CV خطره واحده اخرى ندير لكم هذه c'était واش نتانيت يا ربي c'était quoi c'était عفسه تاع rédaction. Qu'est-ce que j'ai fait راحت في LinkedIn تاعي c'est l'expérience تاعي c'était quoi en tant que rédactrice traductrice في une association قال voilà qu'est-ce que j'ai fait et voilà aussi j'étais في les réseaux sociaux تاعي تاع الكلوب ce qui fait que des fois ça m'arrivait de rédiger ou des descriptions تاع les publications donc ça m'a aidé vous voyez donc كنت ديليغي تاني انا كنت رئيسة قسم دونك انا اللي كنت نكتب لي زعما لي بي في تاع الغينيون تاع يحصرها اسمهم هذوك اللي كنا نديروهم نسيت اسمه كنا نتلاقاو لي ديليغي ونديرو نطرحوا المشاكل ويطرحوا لنا الحلول نسيت اسمها هذيك بريف دونك هادشي كاع عاوني دونك ça c'est une expérience et bon délégué ما درتهاش في LinkedIn c'est clair عطيت لكم exemple برك واحد ما عندوش زيرو expérience il peut ajouter ça come on donc oui donc tout ça moi j'ai pas besoin de le faire à chaque fois sinon je peux le faire déjà هادي لو كان نديرها نقدر ندير LinkedIn تاعي parce que c'est presque la même chose d'accord donc ça واش لازم يكون je peux établir déjà mon LinkedIn تاعي فيه كاع les informations ندير copier coller sinon نحكم هذا ونبدا نكوشي voilà et chaque offre d'emploi un CV spécifique نكتبها هذه chaque offre d'emploi un CV spécifique. Voilà, sur ce je vous dis see you. Bon, à la balai, next vidéo, ça sera sûrement la de motivation à contrôler les bzaf. Sahido, salam.